مطاعم، نصيحة خليك اليوم وقح بس تفوت على مطعم، لأنه ببعض الحالات الوقح بده الأوقح منه. بتفوت اليوم على مطعم لسه ما بتلحق تقعد على الكرسي، بيكونوا قعدوك على خازوق المي والمحارم. فجأة بيخلق على يمينك جرسون بصير يفتح لك قنينة المي، وجرسون على يسارك بصير يبخش لك بعلبة المحارم. سمعانين بمقولة سلبة بعلبة؟ هي تماماً. بيسلبوها عليك ب50,000 ليرة علبة محارم وقنينة مي. وانت هون اسم ما عملت شيء غير انك قعدت. وفي مطاعم بس تطلب اكل بينزلوا لك معه صحن حشيش وخضرة. يعني هو انا بعرف انه انتم عم تتعاملوا معي اني انا خروف، بس مو لدرجة تنزلوا لي ب30,000 صحن حشيش. او اخر شيء بيزعل الجرسون اذا ما اعطيته بقشيش. في مطاعم بس شافوا معك بنت وحسوك عم تتخوجن قدامها، بدقوا لك الطلب طلبين، وانت قدام البنت بتعرف يعني على اساس خواجه وبيك بتلحش الرزمه قدامها هيك، فبيدفعوك الفاتوره ضرب 2 وان شاء الله صحتين. لهيك دائما راجع الحساب، يعني احيانا بيكونوا غلطانين بثلاث اربع طلبات ما بينحكى فيهم يعني عندهم. في عندي رفيق كل ما اجى الحساب بيستيقظ ايلون ماسك اللي جواته، بيشيل بيدفع وبيرمي الحساب هيك. قال له طيب عم اهلك شوف اذا في غلط بالفاتوره. لا عيب، شو بدهم يحكوا علينا الناس حوالينا بعدين. وهو نفسه بتلاقي بالسياره بصير يحاسبنا نحن على 500 وعلى 1000. بيتخوجن بالمطعم وبصير يبكي بالسياره. وقيس من هالاشكال كثير. لكن كاستين كمون بمطعم حقهم 70,000، خير إن شاء الله. يعني لو قاطفين الكمونات من ميلانو وغالينهم بأفريكانو وموصل لي إياهم الزير سالم على حصانه، ما بيطلع حقهم هالقد.